فيضانات قوية اجتاحت الجزائر لترسم صورة حزينة لحالة هذا البلد الذي يتباهى بثرواته البترولية والغازية في وقت يعجز فيه نظامه العسكري الحاكم عن توفير بنية تحتية في المستوى ومواجهة تحديات البناء والتطوير. بلد يعتبر نفسه قوة ضاربة يجد نفسه مكبلا بضعف الطرق والجسور والمدارس والمستشفيات، وهو ما أدى إلى تفاقم المأساة التي رافقت فيضانات الجزائر وتسببت في خسائر فادحة للأرواح والممتلكات. وتبينت المشاهد المأساوية جراء الفيضانات، حيث عثر على جثة طفلة تبلغ من العمر 7 سنوات جرفتها السيول في إحدى بلديات ولاية قالما شرق البلاد، فيما توفي طفل آخر يبلغ عمره 9 سنوات جراء انهيار جدار الملعب الجواري في بلدية خميستي بولاية تيبازا. مشاهد مؤلمة أثارت حزنا واستياء عارما بين الجزائريين من نظام عسكري ما فتئ يهدر أموال الشعب على دعم جبهة البوليزاريو الانفصالية ويضيع ملايير الدولارات من أجل إرشاء بعض المنظمات واللوبيات ووسائل الإعلام المأجورة لاستهداف مصالح جاره المغرب، عوض توجيه كل هذه الثروات صوب تنمية البلاد وتحسين ظروف عيش الجزائريين الذين يعانون الفقر والحاجة وغياب أبسط ضروريات الحياة. الداخلية الجزائرية بدورها أكدت أن العديد من المنازل والبنايات والمرافق العامة بما في ذلك المدارس تضررت بسبب تراكم المياه وارتفاع منسوبها، حالة مزرية وصورة قاتمة تعكس ضعف البنية التحتية في هذا البلد البترولي الغني وعدم استعداد نظامه العسكري لمواجهة الكوارث الطبيعية، في مقابل استعداده وتأهبه المستمر لحروب مزعومة من خلال اقتناء أطنان خردة من الأسلحة الروسية المتهالكة نظير ملايير الدولارات. وفي قلب الفيضانات القاتلة التي هزت الجزائر تكمن أسرار مرة تفضح فساد النظام الحاكم وتلقي الضوء على أحد الأسباب المؤدية إلى هذه الكارثة البيئية والإنسانية. إنه ليس مجرد ضعف البنية التحتية وعجز النظام العسكري عن توفير بنية تحتية قوية، بل هو أيضا فساد مستشر يهدد استقرار البلاد ويهدد حياة المواطنين، حيث ينهب النظام الحاكم الموارد الوطنية ويتاجر بمقدرات الشعب، وهذا لوحده يشكل سببا رئيسيا في ضعف البنية التحتية وعدم تطويرها بشكل مناسب. فالأموال التي كان ينبغي أن تخصص لتعزيز البنية التحتية وتحسينها تهربت وتم تحويلها إلى الحسابات الشخصية في سويسرا وبنما، مما أدى إلى تفاقم الأوضاع. إن النظام العسكري الذي يحاول تسويق صورة القوة والتميز يترك الشعب في حالة ترد وخطر، ولذلك فإن الشعب الجزائري الشقيق مدعو اليوم أكثر من أي وقت مضى لإجراء تغيير حقيقي غير محاسبة العسكر الفاسدين والمتلاعبين بالأموال العامة، والنضال من أجل إقرار دولة مدنية بعيدة عن حكم الكابرانات. حينها فقط يمكن للجزائر النهوض من جديد وتشييد بنى تحتية تليق بثرواتها وتحمي أرواح شعبها في إطار نظام سياسي شفاف وديمقراطي يضع مصلحة الوطن والشعب فوق كل اعتبار.